يا صباح الخير او مساء الخير على حسب الوقت اللي هيوصلكم فيه الفيديو. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعنا مع بعض بوصفة. انا مش هقول لكم وصفة جديدة وفيديو جديد، وهي طريقة عمل الفطير المشلتت. انا بحب جدا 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 يا جماعة المعجنات، بعشقها للناس القريبة مني واللي عارفاني. بحب جدا المعجنات، وطبعا من المعجنات اللي انا بحبها الفطير المشلتت. بصوا انا بعشقه، بحبه جدا جدا. في ناس هتقول لك لا في الشتاء ما بيطلعش حلو، العجينة بتلزق مننا، ما بيفردش معانا، العجينة بتلم تاني. لا لا لا، انسي كل الكلام ده. احنا النهاردة هنعمل مع بعض الفطير المشلتت بقى، ودخلت الشتاء الجميلة. بس قبل ما نبدأ الفيديو بتاع النهاردة احب اقول لكم كل سنة وكلكم طيبين بمناسبة صيام الميلاد. وطبعا احنا الفيديوهات دي عملناها يا جماعة قبل الصيام، عشان ما حدش يقول لك ده في الصيام وبيتعمل فطير. لا، عاملينها قبل كده، بس هي طبعا ايه جت في نزول الصيام، نزلت في ايام الصيام. المهم هنعمل مع بعض النهارده الفطير المشلتت بطريقه سهله جدا وبسيطه. وعايزه اقول لك برضو لو انت صايمه هتعمليه برضو، هو احنا عاملينه مع بعض بالسمنه. طيب، او هن او هتعمليه ازاي ويبقى معاك الصيامي وتاكليه زي الفل؟ خلاص، احنا عملناه مع بعض بطريقه سهله جدا وبسيطه. لو عجبك الفيديو بتاع النهارده يلا بينا نشوف مع بعضينا. ودخلت الشتا كده وروايحها الجميله. النهارده هنشتغل او هنعمل مع بعضينا 2 كيلو من الدقيق، زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. هنضيف عليهم بس شوية ملح والمية، مش اكتر من كده ولا اقل. اهي معلقة ملح على ال2 كيلو، وهقول لكم هضيف لهم مية قد ايه، مع ان انا بعجن بالبركة. بس للبنات او الستات اللي عايزة تعمل كيلو واحد هقولك هياخد معاكي قد ايه مية، وهياخد معاكي قد ايه سمنة، وهتبقي شطورة وزي الفل في طريقة عمل الفطير. وصدقوني بأمانة عملنا 4 فطيرات من 2 كيلو دقيق زي العسل. طيب، ضفنا عندنا هنا كوبايتين من المية، وناخد بالنا ان ده دقيق سايب مش مكيس. ولو عايزة تعملي مكيس مفيش اي مشكلة خالص، عادي خالص هتعمليه بالدقيق المكيس او السايب معاكي زي الفل. ضفنا المية، وهقول لكم للأمانة أخد معايا مية قد ايه اللي في الآخر خالص. بدأت أنزل بالمية بالتدريج شوية بشوية زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. ما ينفعش ان انا انزل بالمية كلها مرة واحدة، عشان لو نزلت بالمية كلها مرة واحدة العرق بتاع الدقيق هيسيب معايا. انا عايزة اعمل عرق للعجينة، وناخد بالنا انه الدقيق السايب مش زي المكايس. طيب، هبدأ ألم زي ما انتوا شايفين بالشكل ده، وهنزل بالمية برضو اللي معايا شوية شوية وهعجن. بالأمانة حبايبي أخد معايا ال2 كيلو، أخدوا معايا 6 كوبايات ونص من المية. أخدوا معايا 6 ونص، لأن المعجنات اللي هي القرص والحاجات دي بتبقى عجينتها ناشفة شوية عن بتاعة الفطير. بتاعة الفطير بتبقى طرية شوية، يعني هتفرق معايا ربع كوباية مية. ومش كل الدقيق زي بعضيه، عشان محدش يقول لي أنا حطيت زي ما انتي قلتي. لأ، الدقيق السايب غير المكيس. انا الدقيق السايب ده عندي بياخد ال3 كوبايات الكيلو بالظبط، اما التاني المكيس ما بياخدش عندي ال3. بصوا بقى، فضلت اعجن فيها بالشكل ده لغايه لما عملت عندي عرق وبقت ليها المطه الجميله اللي انت شايفاها دي. بعد كده جبت صينيه ودهنتها شويه زيت بالشكل ده، وهبدا اقرص العجينه بتاعتي. بص المطه بتاعت العجينه عامله ازاي. لو عندك عجان ادي، ما عندكيش عجان ريحي شويه وكملي. يبقى كيلو الدقيق بتاعنا، لو هتعملي كيلو عروستنا يا حلوة هتاخد معاكي 3 كوبايات وربع من المية، وعلى حسب نوع الدقيق، يعني ما تنزليش بالدقيق مرة واحدة. انا هشكل عندي ال2 كيلو دقيق، هشكلهم الى 40 قطعة بالظبط. هملى الصواني بتاعتي وهغطيهم وهسيبهم يريحوا. في احنا جو شتا ودي عجينة فاضية بس مية وملح، عايزة اسيبهم ساعة، ساعة ونص، نص ساعة، اسيبهم مفيش اي مشكلة. سيبناهم يريحوا. زي ما قلت لكم انا شكلت عندي ال2 كيلو 40 قطعة، لو انت هتعملي كيلو هتشكليه 20 قطعة ويبقوا قد بعض. بعد كده بقى بالنسبة بقى للمادة الدهنية، للأمانة أنا حاطة زبدة على سمنة على زيت. وطبعا الرخامة بتاعتي أنا منضفاها كويس، بس برضه هنشفها بمنديل حلو جدا، مش عايزة فيها نقطة مية عشان ما يلزقش معايا العجين بالسمنة عليها. خلاص هنشف كويس خالص زي ما انتم شايفين بالشكل ده، لما اتأكد ان مفيش عليها ولا نقطة مية خالص. وزي ما قلت لكم المادة الدهنية لو انت عايزة تحطيها، لو انت في صيام ممكن تعمليها بزيت وممكن تعمليها بالسمنة اللي هي النباتي، مفيش اي مشكلة. بس احنا عشان احنا ده يعني انا عاملاها كان يعني ما كناش صايمين لما كنت عاملاها، فعاملة زبدة على سمنة على زيت. بعد كده العجينة زي ما قلت لكم بتريح عندك بقى نص ساعة، ساعة الا ربع، ساعة ونص، زي ما انت عايزة. لان دي عجينة فاضية مفيش اي حاجة، بس نغطي بكيس بلاستيك عشان وش العجينة ما ينشفش. جبت عندي حوالي كده 4 قطع، وعد ابقى شاطرة كده وعد عشان ما اسيبش ما اعملش اكتر من العدد اللي انا عايزاه للفطيرة. يعني الفطيرة 10 آه
قطع حلوين عليها قوي، 10 قطع من العجين. بعد كده انا بقلع لو لابسه حاجه، علشان انا بشتغل اكتر بايدي الشمال، يعني الشمال عندي بشتغل بيها اكتر، فبقلع الدبله اللي انا لابساها عشان العجينه ما تتقطعش، وبنزلهم قدامي كده في الماده الدهنيه دي، بتساعدني جدا جدا ان العجينه تفرد معايا بسرعه. ونخلي بالنا لو اتقطعت معاكي ما تخافيش، يبقى العجينه عايزه ترتاح معاكي شويه على الصينيه، او لو هي حسيتيها بتشد معاكي برضو يبقى العجينه محتاجه ترتاح عندك شو، ما تخافيش حتى لو اتقطعت. طريقتنا سهله جدا وبسيطه زي ما انتم شايفين بالشكل ده. بدات بفردها، بنزلها في السمنه اول واحده، على ما تبدا السطح العمل اللي انت هتشتغل عليه سواء ترابيزه او رخام، على ما يبدا ياخد يلين من السمنه او الزيت، فبتبقى ماسكه معاكي شويه. بالنسبه بقى للتانية، بصوا اهي شايفين، باخد من جوه على بره وبفرد بطرف صوابعي. يعني انا لابسه عندي في ايدي اليمين خاتم صغير، بس انا بشتغل اكتر عندي بالشمال، لو خدتوا بالكم الشمال عندي بتشتغل اكتر من اليمين. وبصوا بتفرد معايا زي العسل ازاي اهي، باخد بصوابع ايدي، مش بايدي كلها، بصوابع ايدي، طراطيف صوابع ايدي بشتغل بيها. سهله جدا وبسيطه زي ما انتوا شايفين، وببدا اطبقها بالشكل ده مربعه. الفطير ده عايزه اقولك يعلم ربنا، لو من بره هتشتري بكام؟ الواحده تمنها قد كده. انا بحب اوي الفطير بتاع البيت. وببدأ أفرد التانية والتالتة بنفس الطريقة وبطبقهم في قلب بعض. طريقتنا سهلة جدا، أنا عارفة إن الفطير له طرق كتير وناس بتعمله بطرق كتير، بس أنا بعتمد الطريقة اللي أنا بحبها واللي بشوفها سهلة معايا واللي بتبقى ناجحة وزي العسل من أول مرة. المية يا جماعة من الحنفية بتبقى دافية، عشان الجو شتا شوية، ما تبقاش مية ساقعة قوي، ما تبقاش مية سخنة، خلي بالنا تبقى مية فترة كده أو دافية بسيط خالص خالص خالص، اللي هو ساقعة ولا دافية، بس بتبقى هي المية كده بتبقى دافية. وببدأ أفرد زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده كل كمية الفطير بتاعتنا. فزي ما قلت لكم نعد، أنا بعمل 10 يعني كل فطيرة بحطها 10 من القطعة دي، وبحطهم في قلب بعض زي ما انتوا شايفين بالشكل ده اهو كده. طريقتهم سهلة جدا وبسيطة، وبأمانة عسل. ولا هتقولي لي لا ده الجو شتا مش هينفع نعملها، لا ده مش بتبقى معانا زي السكر. كل ما تريحي العجينة تاخدي منها فطيرة، كل ما تريحي العجينة تاخدي منها. بصي بقى قربت لك هنا قوي قوي بالشكل ده كده، حبيت اقرب لك قوي عشان تشوفي انا ازاي بشتغل. بصي باخد من جوه لبره، شايفه؟ ولو حسيت ان العجينه بتبقى مثلا ناشفه شويه، لا باخد حته سمنه بسيطه وببدا ان انا عشان تزحلق معايا وتفرد. بصي الجمال، بصي العسل. هخلص كل الكميه بتاعتنا وبعدين نرجع مع بعض نشوف، ربنا يبارك عملنا مع بعض كام فطيره. عملنا ادي واحده، وطبعا انا كل فطيره كنت بعملها يا جماعه كنت بغطي ما بسيبش، زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. طبعا بدهن الصواني بتاعتنا كنت سمنة، وبحط الفطيرة بتاعتنا جواها زي ما انتوا شايفين بالشكل ده اهو. ربنا يبارك. بصوا عسل. ادي واحدة، بصي القبة بتاعتها بصي عاملة ازاي، قبة كده ومنفوخة حتى وهي لسه عجينة اهي. طبعا بنريحهم خالص برضو بعد ما نشكلهم، بنريحهم. يعني انا كنت خلصت وانا منضفت المواعين، يعني خلصتهم كلهم زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. وبعد كده رحت غسلت الاطباق بتاعتي والحاجه ورايا عشان مسيبش مواعين، وبعدين بدات افردهم. بصي لما تفردي الفطيره وتلاقيها عامله معاكي كده، معناها العجينه مريحه معاكي وناجحه 100%. طبعا ولعت الفرن في الوقت ده عشان يسخن عندي خالص. بولع البوتاجاز عندي درجه حراره تحت على 200، في الرف اللي قبل البلاطه على طول، يعني الشبكه بتنزليها تحت لغايه قبل البلاطه على درجة حرارة 200. الفطير من المعجنات اللي بتبقى عايزة نار سخنة عشان تطلع معاك وتقب بسرعة، وإلا هينشف معاكي وهيتكسر وهيبقى مش حلو خالص. وبدأت بفردهم زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده اهو. عسل، حاجة سكر وريحته ربنا يبارك. بص بقى انت لو رحت جبتي الأربع فطيرات دول من بره، بلاش الأربعة، بتجيبي الواحدة بكام؟ صدقوني أنا مش هقول لكم بتتباع الفطيرة بكام. انا هسيبكم انتوا في الكومنتات تقولوا لي الفطيره من دي لو هتروح تشتريها من الفرن هتجيبيها بكام. احنا جبنا 2 كيلو دقيق ب40 جنيه، واستمنا من البيت وربنا يبارك. وانتي ممكن تعمليهم 6، انا عملتهم 4، ممكن تعملي 6 فطارات صغيرين شويه واخف، بس انا عملتهم 4 زي العسل. سكر وطعمه كان رهيب، ربنا يبارك. بصي الجمال بتاعها، شايفه العجينه بتفرد معايا ومرتاحه على الاخر، على الاخر مرتاحه. هنروح بقى نسوي في الفرن على درجة حرارة 200، وزي ما قلت لكم لازم نسخن دايما الفرن عندنا يا جماعة. ما ينفعش نحط اي معجنات وتبقى الفرن بارد، اي حاجة حلويات معجنات مخبوزات لازم تبقى الفرن سخنة. بص هنا كده
بدأ الفطير عندي يقب زي ما انتم شايفين بالشكل ده. اول ما بيبدأ ياخد عندي لون خلاص بطفي كده واروح طافيه ومولعه الشوايه. عندي هنا اول فطيره ربنا يبارك. طبعا انا ولعت الشوايه اديت له لون خفيف كده عشان انا بحب اللون المنقش اللي هو الخفيف، ما بحبش الفطيره تبقى غامقه قوي عشان ما تمررش. بحب اللي هو اسمه انا اللون المحني، بحبها قوي. ريحته فظيعه، تسويته رهيبه. طبعا دي اول واحده معانا. هنجيب مع بعض التانية زي ما انتوا شايفين. بصوا كده ربنا يبارك، بصوا عامله ازاي، حاجه كده عظمه عسل. بصي جمالها، بصي حلاوتها، سكر. عايزه بقى اوريكي من جوه التوريقه بتاعه الفطير والتسويه بتاعته من تحت. بصي، بصي عسل ازاي، واخد لون كده وسكر. عايزه افتحها كده اوريكي بس توريقه سخن. شايفه توريقه الفطير عامله ازاي؟ قوليلي بقى دول ممكن تشتري الواحده من بره بكام او تمنها يسوى كام؟ يا رب الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم ويكون نال اعجابكم. ولو وصلت لغايه هنا معايا في الفيديو ما تنسيليش تعليق منك حلو كمان اعجاب على الفيديو عشان يوصلكم مني كل جديد. وهنبدأ مع بعض وصفات سهلة وبسيطة. أنا عارفة دايما بقول لكم هنبدأ مع بعض وصفات وبغيب لأن والله العظيم أنا عندي ظروف جامدة قوي. ربنا يعيني، خلاص داخل على فرح بنتي. عقبال يا رب ولادكم وحبايبكم كل اللي معاه بنات بقى عارف الجهاز وتطلعي وتنزلي وتروحي وتيجي وكمان في شغل، فالموضوع صعب جدا بصراحة. فبنجهز ربنا يعيننا بقى عليها، واللي خلاص داخل علينا لأن الفرح قرب، فمشغولين جدا جدا جدا. اشوفكم على خير وصفة جديدة وفيديو جديد. ويا رب الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم، وقولوا لي رأيكم في الفطير ايه. ومرة تانية كل سنة وانتم طيبين يا رب، ودايما تتعاد عليكم الأيام بخير ونعمة وبركة. ونشكرك يا رب على النهار اللي عبر بسلام وتعبر الليل بخير وسلام. باي باي.